وياكم عبد الله سالم من قناة عرب اونلاين. مثل ما تشوفون شباب، اليوم الشرح عندنا جدا مهم، شرح بعد الثغرة اللي صارت ب Clash of Clans، شرح بعد ما سووا التحديث الجديد يا شباب. التحديث اللي هو مثل ما تشوفون يا شباب، هذا شرح جدا مهم. هي هاي الثغرة ب Clash، طريقة تستنسخ بها الملوك، تستنسخ بها الدفاع، تستنسخ بها الجدار، طريقة استنساخ اي شيء. شباب، شلون اكتشفت هاي الثغرة؟ اني راح اقول لكم. خلينا نشوف هذا اول شيء. حاليا هذا اللاعب يعني قدر يمكس كل شيء، يسوي max من عرب كومباتيون كومباتيون. مثل ما تشوفون شباب، زيارة لاعب يعني بهاي المدة القصيرة قدر يسوي كل شيء max. اكيد هو بالجواهر مثل ما تعرفون شباب، هذا اللي قدر يمكسه. مثل ما تشوفون شباب، بالنسبة لل Valkyrie صارت مستوى جديد. شوف هذا الشيء اللي على وجهه، اقصد على كتفه، هذا مثل العملاق level 6 يا شباب، تعرفون العملاق level 6. وشوف يعني شباب، قبل سوى max، يعني شيء حلو. انا مش شباب، حاليا خلينا نسوي هاي الثغرة اللي انا حاليا راح اشرح عليها. الثغرة عبارة عن تستنسخ اي شيء انت تريده. مثلا هسه يا شباب، انا شلون هذه؟ اول شيء شباب، هاي كنتوا اريدكم تشتركون بالقناة. سويت فيديوهات هواية بالقنوات، فيديوهات عن شروحات جدا جميلة، ما حد يشترك. كنت ضايج، قلت شنو هاي ما حد يشترك؟ فجأة بقيت دايس على المليك، بقيت دايس الى ان ما اعرف شلون راح بغير مكان استنسخ الملك، صار ملكين. لكن المشكلة بالثغرة، وان شاء الله راح احاول وياها حتى اطورها، المشكلة بالثغرة هي انه انت بس تطلع من اللعبة راح يرجع ملك واحد. خلينا نشوف الثغرة شباب. هسه هذا الملك مالتنا، مثل ما تشوفون شباب، حركوا شوية بأي مكان، حركوا هيجي، ابقوا دايسين عليه، ابقوا دايسين عليه فد هيجي مدة طويلة، مدة طويلة، ثم دوسوا على أقرب منطقة خالية هكذا. مثل ما تشوفون شباب، شوفوا نزل ملك، مثل ما تشوفون نزل الملك هذا أيضا، صاروا ملكة. والله شيء حلو، يعني ثغرة قوية جدا ب Clash. أتصور هذا راح يلقوها بعد ما يعرفون إنه هيجي ثغرة جدا جميلة يا شباب. مثل ما تشوفون هسه حاليا عندنا الملكة، تجيبها هنا. مثل ما تشوفون شباب، ابقى دايس على الملكة، ابقى دايس على الملكة، ابقى دايس على الملكة. مثل ما تشوفون يا شباب، ابقى دايس على الملكة، ذبها هنا، صارت ملكتين يا شباب. شوف والله شيء حلو، شيء روعة يا شباب. شوف يعني ملكتين، ملكين يا شباب، شيء مرة جميل والله، شيء خرافي. بس هذه الثغرة بعد بيها يعني مثل ما تقولون يا شباب، تخفي بعض الأشياء عن Clash، تخفي هذه مثل ما شفتوا هذه القروية اللي جتني، يعني بعد بيها شوية أخطاء، إن شاء الله راح أحاول أطورها. لكن جدا بالهجوم عادي تستخدم الهجوم تقدرون، بس من تطلعون من اللعبة راح ترجع ملكة واحدة للأسف. يعني ثغرة جدا جميلة يا شباب، ثغرة رائعة شباب. يعني بعد هذه الثغرة استحق like، واستحق انه تشتركون بالقناة، اشتراك بالقناة و like، وتطلعوا على كل جديد. أنا بالنسبة لي متخصص بهيج مواضيع، أقدر جميع هاي المواضيع أسوي لكم إياها، وراح تنزل شروحات جديدة عن Clash، وشلون تكون Clash، وشلون تجيبون قناة Clash، وكل الشروحات راح أنزل لكم. شباب، ساعدوني بالاشتراك بالقناة مع like، وشكرا لكم. كان معكم عبد الله سالم من قناة عرب اونلاين. شباب، هذه الفكرة مني أنا شخصيا، ما ماخذها من أي شخص ولا سارقها من أي شخص. هاي قريتي عراقي راقي، مثل ما تشوفون اللي فوق عراقي راقي هو اني، وهذا clan ي ايضا يا شباب، هذه ال clan ايضا مالتي. وشكرا لكم شباب، كان معكم عبد الله سالم من قناة عرب اونلاين.